واحد النهار كنت غادي في الترام في الرباط، وكانوا جالسين حدايا واحد جوج مراوات يكونوا عندهم شي 50 55 هكذاك. المهم بقاو تيضحكوا عليا وداكشي، وواحدة قالت الاخرى ايوا شتي هاد النصراني شحال زوين، وهي تقول لي الاخرى ايوا نولي سيري عنده وهضري معاه وعطية النمرة وياك ما يتزوج بيك ويديك لفرنسا. ايوا خليتهم تيتهضروا بيناتهم، وتا وصلت لاكدال وانا نود ودرت عندهم وانا نقول لهم تبارك الله عليك الحاجة، بسلام عليكم. وبقاو مصدومين ما فهموا والو، غير حشمت ما نقول لهم انا ما نصراني ما استحمص. المهم وواحد النهار اخر كنت جالس في واحد القهوة وانا كنكمي وحتى فوق الطابله واحد الباكيه ديال الكارو. المهم جالسين حدايا واحد جوج دراري، وواحد يقول للاخر شوف هاد النصراني هاد بوزبال ويتيكمي كرواز. وداز واحد شوية وانا ندير بحال البريكه ديالي خاسرة، وانا ندور عندهم وقلت لهم اخويا شي شعله لا يحضاك، ويدور علي مصدوم ويقول لي هاك اخويا غير خليه عندي واحد اخرى. بقيت كنموت في الضحك ما فهمت حتى. المهم.